كيفاش دوزت اول عيد ليا في اسبانيا؟ السلام، عيدكم مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. هاد la vidéo صورته البارح وما قدرتش نحطه، قلت ن partager معكم اليوم. فقت مع 7 ديال الصباح، لبست الحويجات ديالي ودابا غنمشيو للمصلى. وفي الطريق ديالي غادي للجامع كنتلاقى هاد الكمية ديال هاد الناس اللي غاديين يصلوا، وتبارك الله المسجد كان عامر بخوتنا المغاربة وخوتنا المسلمين. ومشينا تقدينا داكشي اللي غيخصنا باش نفطروا. وصراحة فاش كيكونوا معاك الدراري مغاربة ما كتحسش بديك القنطه ديال الغربه، كتحس بحال مريح غير في المغرب. اها، واحد كيسو ما لقيتوش اخ. فطرت مع الدراري صحابي وخا لقينا مع بعضياتنا في واحد الجو زوين. المهم من بعد ما فطرنا كله الدور ديالو، كاين اللي كيشطب، كاين اللي كيغسل المواعن بحالي انا. صافي من بعد ما سالينا مشينا تقدينا باش نديرو شي غديوه زوينة. من بعد ما تقديت داكشي اللي كان خاصني، راجع كندندن في الرويس وعطيت لخويا محمد هو اللي طيب لينا. راكم عارفين الطياب ديال الزوافيه راه كيطلع ناضي على حقه وطريقه. باركت العيد للوالده والعشرة اللي بعاد عليا. واخيرا جا هاد النهار اللي كنت كنتسنى فيه، من شحال وانا كنتسنى باش نصايب شهادة السكنة. دوزت دابا 5 شهور زيادة وباقي ما صبتهاش، يلا غنصايبها. وتلاقينا بهاد ولد الناس هو اللي غيصايبها لينا. عرفتي شحال وانا كنجري على هاد شهادة السكنة؟ تخيلوا معايا دابا راه جاية 6 شهور وباقي ما صبتهاش، واخيرا يلا صبت اليوم. فضل هاد السيد هذا، الله يرحم لك الوالدين اخويا، شكرا بزاف. بغيت نسولك، علاش الدراري هنا بعض المرات كيجيو هنا كيبغيو يصاوبوا شهادة السكنة، الدراري يلا طالعين ما كاين شي وحدين ما كيبغوش يتعاونوا معاهم صاحبي، شنو تبغي تقول لهم؟ سبحان الله، الله يهدي ما خلق، الله يلاقينا من الاحسن. كيبقاو تخيل معايا حتى شهادة السكنة اخويا كيبقاو يتسمصروا فيها، اقسم بالله كتسمع 700 اورو 800 اورو. هادشي كاين اخاي، ولكن الله يلاقينا مع اللي احسن منا. لا 6 شهور يلا تلاقينا بولد ولد الناس. شكرا بزاف خير، الله يكبر بك، الله يسهل عليك، الله يحفظك ليا. واه راه بصح راه صعيب باش تلقى شي ولد الناس اللي يتعامل معاك ويصايب لك شهادة السكنة. وهادو هما المغاربة الحرار اللي كيتعاونوا مع بعضياتهم. كاينين شي وحدين الاخوان الله يهديهم، والله الا عشنا معاهم انا اقسم بالله باقي كاع ما مدوزين بزاف وعشنا معاهم. كيشوف واحد يلاه جاي مغامر براسو حارق، فاش كيجي يوقف عليك كيقول لك عدل لي شهادة السكنة ولا دير شي ثمن زوين، كيبقى يدير شي ثمن خيالي. لما تعاوننا مع بعضياتنا حنا راه ما درنا والو. ومع العلم هذاك اللي غيدير لك شهادة السكنة كتلقاه خدام وعنده الدار ديالو وطامع في هذاك الحراق اللي جاي هنا يلاه باغي يخدم. والاسلام ديالنا ماشي بحال هكا، ما تسناهاش هنا، تسناها في الاخر. وكنتمنوا تكونوا تفاهمتوا الموضوع. وراجع في الطريق ديالي وكنتلاقى هذا المحل اللي كيبيع البيكالات وعجبوني، وقلت ندخل نضرب شي طليله عليهم. ال máximo de 25. وانا راجع للدار انا والدري صاحبي حصلاتنا الشتا، عيطوا لي شي دراري قال لي يا اسامة راه كاين واحد الماتش واش تجي تقصر معانا؟ قلت لهم اي علاش لا. تخيلوا معايا دابا البيت لعب هذا الماتش الاخوان، كنضرب واحد ساعتين في ال train عاد كنوصل على الدراري اللي خاصني نلعب معاهم ماتش تاع الكره. شوفوا الكره وما دارت فين. اللي كيتمنى شي حاجة ربي يسهل عليه في هذا النهار، ولا بغيتي الله ييسر ليك عمرك ما تفرط في الصلاة ديالك. هادشي اللي كاين الاخوان، وباخص صلاة الفجر فوقيتها. وكنتمنى يعجبكم هذا la vidéo، وال support ديالكم هو اللي كيخليني ندير la vidéo بحال هكا. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ونخليكم مع الاجواء كيفاش دازت. 3-0.